من 3 سنين ماري جو فجأة قشطت عندها المناعة وكل الفيتامينات. فجأة اقلب ما عود اقدر امشي، وما عود انجا اقدر حرك ايدي، واوقات بالمدرسة كنت ما عود اقدر اكتب. موضوع ماري جو قطع على أكثر من طبيب، والرأي ما كان يتوحد. مشاكل ماري جو عم بتزيد والأطباء ما عم يلاقوا حل. حكيم العظم قال بدها صورة، عملنا صورة بين إنه عندها scoliose وبدرجة متقدمة، وكان مفهمنا إنه هالدرجة المتقدمة بدنا ننتبه، لأن كان عمرها 8 سنين، إنه هيدا الشغلة بدها تصير على البلوغ، كل ما هي كبرت كل ما بدها سلسلة ظهرها تبرم تعمل rotation، وكل ما بصير بتشك بالرواية بصير بدها يا corset يا بدها عملية 20 برغي بظهرها. قررنا أنا وجوزي إنه ناخذ البنت على مار شربل وننظرها. نهار اللي نظرناها ولبست توبه على شهر، ولا نهار انشلت، تحس بتنميل، تحس بارتخاء، بس ما تنشل كليا. 3 سنين مرقوا وماري جو ما حست بأوجاعها. السنة على باك ب 22 شهر كنت مسيرة مش مخيرة، ما كنت بدي أطلع على مار شربل لأن أنا ب 22 بكون عجقة ما بقدر صلي. وطلعت يولا وبنتها على عناية، وعند وصولهم قوة غريبة قادتهم على صالون الدير. بتطلع الصالون فاضي، بآخره قاعدة مدام نهاد الشامي. قلت لها إذا بتريدي في مجال تصلي لي لبنتي على ظهرها؟ قالت لي okay. برمتها وبلشت تصلي لها. كنت عم حس إنه مثل كأنه عم ترسم لي صليب، بس ما حسيت بشي. أنا بهالفترة هاي حسيت حالي ما عم بقدر صلي، ما عم بقدر أعمل شي، حسيت حالي راسي block، ما عم بقدر أفكر بشي تاني. خلصت قالت لي حطي لها زنار من مار شربل وما تعتلي هم، مار شربل معها. بس كنت حاسة بشي مش طبيعي، يعني في شي، في قوة إلهية موجودة، في شي عم بيسيرني، في شي عم بيجرني، وحاسة بسلام فوق الطبيعة. تاني يوم عملنا الصورة وعملنا الفحوصات، فات حط الصورة على الضوء، قال لي بنتك مين قال لك معها scoliose؟ ما معها شي بنتك. بقى هون كانت المفاجأة، وإذ بنلاقي العمود الفقري جالس 100%، إنه فرد مرة تصير هيدي هالالتواء القوي ويصير جالس 100%، هيدي نادرة جدا تصير. قلت له حكيم معي صورة قديمة بتحب تشوفها؟ قال لي ايه اكيد. شال الصورة، حط الصورتين حد بعضهم. هون بهاللحظة هو يصرخ انا صرخ، هو يقول لا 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 هاي الصورة احسن بكثير من هيديك. قلت له هيدا مار شربل، مار شربل هو اللي شفى لي بنتي لانه هيك هيك امبارح صار. عدد كبير من الاطباء شافوا صور ماري جو، والجواب كان اللي صار فايق الطبيعة. ما عاد عرفت شو عملت. صرت نط وفز وما بعرف شو صرت أعمل. أخذتني الماما لمطرح ألعب هونيك، كنت دغري أتعب ووقف. لعبت أكتر من ساعة وما كان ما حسيت بشي، إني لا انوجعت ولا شي. الحمد لله بشكر مار شربل ليل نهار كل ثانية، بشكر الله اللي من أعطانا مار شربل بشفاعته، إنه قووا إيمانكم وثبتوا إيمانكم بالله. طالما أنتم عندكم هالإيمان، طالما هو واقف حدكم، أنتم ما تبعدوا عنه، ضلكم اطلبوا وتجدوا. يا غافي وعيونك لعينينا نور، زهرت عشفونك حبة البخور. مار شربل، شو هالاسم الغريب اللي بيعطي الحياة؟ أنا مؤمن، أنا زلمة مؤمن spécial. مار شربل يعني اللي عند مار شربل مش عند حدا. شربل ساعدنا، شربل ساعدنا، شربل احمينا.